الحمد لله، السفر كان مزيان، كلشي كان مزيان، اللهم لك الحمد. وصلنا البارح، reposينا مزيان الحمد لله، اللهم لك الحمد. دابا نستعدوا للمقابله ديالنا، حنا مستعدين لها ذهنيا بدنيا كلشي الحمد لله، وان شاء الله نفوزوا بهذه المقابلة وندوزوا ال finale ان شاء الله يا ربي. كانت عندكم مواجهة قوية امام السنغال، ما وصلش، هو حامل لقب النسخة الماضيه. كيفاش كتشوف المواجهة ضد المنتخب؟ كيف ما قلت من قبل، حنا المنتخب المغربي تنستعدوا مقابله par مقابله، mais ماشي مشكل الخصم، اي خصم كنعطيوه حقه، تنستعدوا ليه كما يجب، اللهم لك الحمد. الحمد لله، كيف ما كتشوفوا حنا كنستعدوا للمقابله ديال السنغال، كنستعدوا لها ايجابيا وكنتبعوا التعليمات تاع المدرب اللي تعطينا باش نطبقوها ان شاء الله غدا في الملعب ان شاء الله وتكون النتيجة ايجابية. الحمد لله، حنا عارفين المؤهلات ديال مشخشخ. مشخشخ تبارك الله لاعب واعد، وان شاء الله يقول في الكلمة ديالو، حنا كنا تايقين فيه. ضروري فاش تكون في المدرجات راه ما كتكونش لاعب، تكون مشجع وصاحبك كتبغي ليه الخير، واي حركة كيديرها زوينة راه كتنفعل معاه، وكنتمناو له غير الخير، راه خونا الصغير. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هسبريس.